أهلا بيكم. النهاردة هنكمل في موضوع بيمس ناس كتير قوي، جاي من نص قريناه عنوانه الحب وعقبة فارق العمر. هو موضوع ممكن يكون مش جديد، بس النص ده بيتناوله من زاوية كده يعني بتخلي الواحد يفكر. العلاقات اللي فيها فرق سن واضح، عارف اللي هو طرف أكبر من التاني بكتير. بالظبط. واللي لفت نظري في النص ده إنه مش مجرد بيقول آراء وخلاص، لا خالص، ده بيدخل جوه قوي في الصراع النفسي اللي الشخص بيعيشه. أيوة، بيوصفها كأنها همسة جوه قلبك وبترجع ترن في دماغك كل يوم. يعني صراع داخلي كده بين مشاعرك اللي ممكن تكون حقيقية فعلا، وبين إنك يعني تبقي خايفة إنك تكوني واقفة قدام مجتمع كامل. والمجتمع ونظراته بقى وأسئلته اللي ما بتنتهيش وممكن تجرح كمان. تمام. فإحنا النهاردة هنحاول نفهم أكتر من خلال المصدر ده. هو فرق السن ده فعلا مجرد رقم ولا لأ؟ ده أكيد بيفرق في التجارب والنضج وصعب نتخطاه. والنص بيقدم إيه مقاييس كده للحكم على جدية العلاقة دي؟ خلينا نشوف كده مع بعض النص بيقول إيه. وأول حاجة النص بيشدنا ليها هي المعركة اللي جوه دي، الصراع بين إحساس القلب يعني وبين ضغط المجتمع اللي ممكن يكون قاسي قوي في أحكامه. فعلا، والنص بيعرض أمثلة للكلام اللي بيتقال ويوصل للشخص ده، زي مثلا إيه اللي جاب ده عند دي، أو مثلا هو عايز منها إيه، أو هي أكيد بتستغله أو بتدور على أب. بالظبط، أو العكس، هو أكيد بيدور على حاجة ناقصاه. كلام كده بيورينا قد إيه الأحكام دي ممكن تكون سطحية قوي ومش بتحاول تفهم إن ممكن يكون في مشاعر أعمق من الحسابات دي كلها. تمام. والنقطة دي بتودينا لفكرة تانية مهمة قوي بيطرحها النص. هو إيه العمر ده أصلاً؟ يعني النص بيشكك في فكرة إنه رقم في البطاقة وخلاص. أيوة، بيقول لأ، العمر ده تجارب ومواقف ونضج بيتكون مع الوقت، بس في نفس الوقت بيحذر من التعميم. يعني مش معنى إن حد سنه صغير يبقى خلاص ده مش ناضج، والعكس برضه صح. ممكن تلاقي شاب عشريني مسؤول وواعي أكتر من سنه كتير، وممكن تلاقي حد كبير أربعينات خمسينات ولسه تصرفاته فيها سطحية أو يعني عدم مسؤولية. إن بس فكرة محتاجة وقفة كده زي ما النص بيقول. وهنا بقى في حتة لافتة قوي النص بيتكلم عنها، اللي هي التواصل الروحي. الحتة دي مهمة جدا. النص بيقول إنه ساعات وبشكل غريب ممكن الشخص الأصغر يحس إنه فاهم الطرف الأكبر أكتر من أي حد تاني، حتى لو الناس دي عاشت معاه عمر طويل. التعبير اللي في النص بيقول تحس إنه فاهمك أكتر من نفسك، قادر يلمس قلبك من غير ما يحاول. ده يعني دقيق جدا. والنص بيعتبر اللحظة دي، لحظة الإحساس بالكونكشن العميق ده، هي بداية الصراع الحقيقي بقى، مش مجرد إعجاب وخلاص. لا، ده إحساس بالتقارب والفهم بيخلي الواحد يسأل، طب ده بجد؟ طب يستاهل أدخل المعركة دي علشانه؟ وهنا بيبدأ الصدام بين قوة الإحساس اللي جواك والخوف بقى من رد فعل الناس والتحديات اللي جاية اللي ممكن تكون بسبب فرق السن. طيب لو الإحساس ده قوي قوي كده، إيه اللي يخلي الواحد يقلق أو يخاف؟ يعني هل النص بيتكلم عن حاجات تانية تخوف غير نظرة المجتمع؟ أكيد. وهنا بقى النقلة لنقطة محورية تانية في النص، وهي التحذير الشديد من إننا نخلط بين الحب الحقيقي وبين مجرد الانبهار أو الإعجاب المؤقت. النص هنا صريح جدا، مش كل إعجاب اسمه حب. أيوة، ومش كل لحظة دفء أو تفاؤم ينفع نبني عليها مستقبل كامل. الكاتب بيأكد إن الحب الجاد اللي بيكمل ويواجه الدنيا يعني قليل قوي لما يتضح في أولها، في لحظات الانبهار الأولى دي ممكن تكون مجرد مشاعر سطحية أو احتياج عاطفي مؤقت وخلاص. طب وإزاي نفرق بينهم طيب؟ النص بيقول لنا على علامات أو حاجة نقدر نميز بيها، خصوصاً إن البدايات دايماً شكل بعضها تقريباً. سؤال مهم جدا، والنص فعلاً بيجاوب عليه بشكل عملي. بيحط معيار أساسي وحاسم للحب الحقيقي: الاستمرارية في الظروف الصعبة. الاستمرارية؟ أيوة، مش بس إن الشريك يكون موجود في الأوقات الحلوة والاحتفالات وكده، لأ، الأهم وجوده ودعمه وقت الألم، وقت الضغوط، وقت ما الدنيا تظلم. تمام. النص بيعتبر إن الثبات في الأوقات دي هو ده الاختبار الحقيقي لصدق المشاعر وعمقها. هل الشخص ده بيبقى موجود لما تكوني ضعيفة ومحتاجة؟ بيقدم دعم بجد ولا بيختفي؟ الإجابة على الأسئلة دي زي ما النص بيقول هي اللي بتكشف حقيقة العلاقة والشريك. يعني الأفعال وقت الشدة هي المقياس الحقيقي. بالظبط كده. وعشان يوضح الفكرة أكتر، النص بيستخدم تشبيهات قوية جدا. بيشبه الإعجاب المؤقت ده، الانبهار، بالنار اللي تولع بسرعة وتطفي بسرعة.
يعني حماس كبير في الأول، شعلة قوية بس هشة مش بتكمل، بتخفت مع أول شوية هواء أو مطرة. في المقابل الحب الحقيقي بيوصفه بأنه النار اللي تفضل هادية لكنها دافية ومستقرة. نار ممكن ما تكونش مبهرة قوي زي الأولانية، بس بتدي دفء وأمان مستمر تقدري تعتمدي عليها عشان تدفيكي. التشبيه ده حلو قوي فعلا. في تشبيهات تانية؟ في تشبيه تاني بيضيف بعد مهم. النص بيقول إن الإعجاب بيدي نشوة لحظية، إحساس قوي وممتع بس مؤقت، بيروح بسرعة ويسيبك عايزة جرعة تانية. لكن الحب الحقيقي بيدي أمان على المدى الطويل. إحساس بالاستقرار يعني. بالظبط، إحساس بالطمأنينة إنك مش لوحدك وإن في سند حقيقي. وأخيراً بيشبه الإعجاب بإنه متقلب زي الموج، يظهر ويختفي زي الموج، النهاردة عالي وبكرة هادي مش ثابت. إنما الحب ثابت زي الشاطئ اللي الموج دايماً بيرجع له. مهما الموج راح وجه الشاطئ موجود. أيوة، كل التشبيهات دي بتوصل لفكرة واحدة: الحب الحقيقي فيه عمق وثبات واستمرارية وقدرة على التحمل، ودي حاجات مختلفة تماماً عن طبيعة الانبهار المؤقت المتقلب ده. كل ده بيخلي الواحد لازم يقف ويقيم نفسه وعلاقته كويس قوي. لو قدرت أفرق فعلا بين الحب الحقيقي والانبهار زي ما النص وضح، إزاي أقدر أقيم بقى العلاقة نفسها والشريك ده بشكل أعمق؟ النص بيقول إيه في الحتة دي؟ بينقلنا النص لمرحلة تانية مهمة قوي، اللي هي إن الواحد يسأل نفسه الأسئلة الصح عشان يقيم العلاقة نفسها ماشية إزاي. النص بيحط مجموعة أسئلة جوهرية زي كشافات كده، بتنور حتت ممكن تكون مش واضحة للشخص وهو غرقان في مشاعره. أهم سؤال بيطرحه النص هو: الطرف التاني اللي غالبا الأصغر سنا في السياق ده شايفك إزاي؟ هل شايفك شريك متكافئ؟ يعني ند ليه نفس القيمة والاحترام والمسؤولية في العلاقة؟ ولا نظرته ليكي مختلفة؟ ممكن يكون شايفك بديل عن دور معين ناقص في حياته زي الأب أو الأم مثلا، أو يمكن وسيلة إيمان مادي أو عاطفي أو اجتماعي. النص شايف إن الإجابة الصادقة على السؤال ده بتكشف كتير قوي عن أساس العلاقة وهدفها عند الطرف التاني. دي أسئلة قوية ومحتاجة صراحة مع النفس فعلا. طيب إيه العلامات اللي ممكن تساعدني أعرف إجابات الأسئلة دي؟ لأن الطرف التاني ممكن ما يكونش صريح أو حتى هو نفسه مش واعي بدافع إيه بالظبط. النص بيقدم مؤشرات عملية في السلوك، بيركز بالذات على حاجتين أساسيتين: الاحترام والتقدير المتبادل. بيقول بوضوح لو لقيته بيحترمك بيقدرك، والمقصود هنا مش الاحترام السطحي أو المجاملات، لا خالص، لا، الاحترام الحقيقي. بالظبط، اعتراف حقيقي بقيمتك كإنسانة، بخبرتك، بحياتك، بماضيك، بكيانك كله. النص بيحذر قوي من أي تصرف فيه تقليل من شأن الطرف الأول بسبب فرق السن أو الخبرة. يعني لو الطرف الأصغر دايما عايز يفرض رأيه على إنه الأكثر حيوية أو الأكثر مواكبة، أو لو بيقلل من تجارب الطرف الأكبر أو يسخر منها، دي علامات خطر جدا حسب النص. والتقدير ده بيبان في إيه كمان غير الاحترام؟ بيبان في تحمل المسؤولية. النص بيأكد على أهمية إن الطرف التاني يكون قد المسؤولية في العلاقة، مش بيقلل منك، مش بيهرب من مسؤولياته. هل بيشارك في شيل أعباء العلاقة؟ هل بيواجه المشاكل معاكي؟ هل هو شريك بجد وقت الجد؟ ولا بيعتمد عليكي في كل حاجة وبيهرب من أي مواجهة أو مسؤولية؟ يعني لازم يكون في شراكة حقيقية. أيوة، العلامات دي كلها، الاحترام العميق والتقدير وتحمل المسؤولية المشتركة، هي اللي بتقول من وجهة نظر النص إن العلاقة دي ليها أساس جامد وعمق حقيقي، وإنها مش مجرد انبهار هيعدي أو علاقة قايمة على احتياجات مؤقتة. تمام. وفي المقابل بقى في علامة خطر واضحة جدا النص بيحذر منها، وهي اختلال التوازن في الأخذ والعطاء. لو الشخص اكتشف إنه بقى الطرف الوحيد اللي بيدي، الوحيد اللي بيضحي، الوحيد اللي شايل العلاقة على كتفه، النص بيعتبر دي لمبة حمراء قوية جدا. دي علاقة استنزافية كده. بالظبط، علاقة قايمة على طرف واحد بيخلص نفسه عشان تستمر. دي غالبا مش علاقة صحية ولا متوازنة. السؤال الصعب اللي النص بيسيبه للتفكير هنا: هل دي علاقة متوازنة فعلا ولا مجرد وهم أنا عايشاه وبغذي فيه لوحدي؟ الانتباه لديناميكية الأخذ والعطاء دي مهمة جدا عشان الواحد ما يلاقيش نفسه في علاقة بتستنزفه على الفاضي. الكلام ده مهم قوي ومنطقي جدا. طيب هل النص بيجيب أمثلة أو قصص واقعية عشان يوضح الأفكار دي أكتر؟ فعلا، النص بيلمح لقصص من الواقع، نماذج شافها الكاتب، وطبعا دي مش تجاربنا احنا الشخصية.
بيحكي عن قصص نجحت، علاقات قامت وكملت رغم فرق السن الكبير ورغم استغراب الناس ويمكن سخريتهم في الأول. أصحاب القصص دي زي ما النص بيقول وقفوا قدام الكل وقالوا الحب أقوى. ياه، العلاقات دي قدرت تستمر وتثبت نفسها مع الوقت لأن الطرفين أثبتوا صدق مشاعرهم والتزامهم بجد تجاه بعض، وقدروا يعدوا سوا التحديات اللي قابلتهم بسبب فرق السن أو ضغط المجتمع. نجاحهم ده كان أقوى رد. ده الجانب الكويس. أكيد في أمثلة للعكس برضه. للأسف النص بيجيب سيرة قصص تانية كانت شبهها في البداية لكنها انهارت بسرعة. العلاقات دي حسب تحليل النص كانت الأساس بتاعها هش، يمكن كان مجرد إعجاب قوي أو انبهار بالشخصية المختلفة أو حتى محاولة لتجربة حاجة جديدة ومثيرة، لكن العمق ما كانش موجود كفاية. مع أول خبطة يعني. بالظبط، مع أول تحدي حقيقي، سواء مشكلة بين الطرفين أو ضغط من بره من أهل أو أصحاب أو حتى بس انبهار البداية ده راح، العلاقة دي ما قدرتش تكمل ووقعت. المقارنة بين النوعين دول من القصص بتوصلنا لقلب الفكرة اللي النص عايز يقوله، اللي هي إن المقياس الحقيقي مش السن اللي في البطاقة. النص بيوصل لنتيجة واضحة، الحب بيتقاس بالقدرة على الاستمرار، على التضحية، على الوقوف جنب بعض في الحلو والمر. العمر في الآخر هيفضل مجرد رقم على ورقة أو حقيقة بيولوجية، لكن اللي بيحدد فعلا مصير العلاقة وعمقها وقيمتها هو الصدق اللي جوه الطرفين والالتزام المتبادل والاستعداد لمواجهة الحياة كفريق واحد. هي دي العملة الحقيقية للحب اللي بيستمر حسب كلام النص. ده بيحط مسؤولية كبيرة قوي على الشخص اللي في الموقف ده إنه ياخد قرار واعي. النص فعلا بيسلط الضوء على اللحظة الصعبة دي، لحظة القرار، أكمل ولا أسيب. القرار ده ممكن يكون مصيري، والنص بيشدد إنه لازم يكون مبني على فهم حقيقي للعلاقة ماشية إزاي، مش على أوهام أو رغبات مؤقتة أو خوف من الوحدة مثلا. تمام. النص بيرجع يأكد تاني على العلامات اللي بتفرق. الحب الحقيقي بيبان في الأفعال اللي بتستمر، في المواقف الصعبة، في الاحترام اللي ما بيتغيرش، في التقدير المتبادل، في شيل المسؤولية سوا. أما لو كانت العلاقة مجرد إعجاب عابر أو احتياج وقتي، فده غالباً هيختفي مع أول اختبار حقيقي. زي ما النص بيقول، كأن الشدة أو الاختبار هو اللي بيكشف الحقيقة من الزيف. يعني في الآخر بعد كل التحليل ده، الرسالة الأساسية اللي بنطلع بيها من المصدر ده واضحة جداً. كأن النص بيقول للشخص اللي عايش التجربة دي، ركزي على اللي جواكي وعلى اللي بتشوفيه بعينك من أفعال، مش على اللي بتسمعيه من الناس. مش مهم الناس تقول إيه، مش مهم الأرقام تقول إيه، المهم أنتي تحسي إيه فعلاً جواكي، والأهم الشخص اللي قدامك ده بيثبتلك إيه بأفعاله يوم ورا يوم. البوصلة لازم تكون جواكي ومبنية على واقع بتلمسيه. بالظبط كده. والنص بيختم بنبرة فيها أمل بس فيها حذر شديد برضو. بيأكد إن الحب الحقيقي لو موجود فعلاً ليه قوة مش عادية، قوة ممكن تتجاوز الأعراف وتتغلب على تحدي الزمن وفرق السنين. في إشارة لقدرة الحب على الصمود، لكن مع التأكيد ده بيجي تحذير أخير ومهم جدا من النص، لازم نحمي قلبنا. النص بيعتبر إن الحب أمانة كبيرة وما ينفعش يتسلم للي مش قدها. يعني الحب مش بس مشاعر وخلاص، لأ، ده مسؤولية كبيرة تجاه نفسك وتجاه الشخص التاني. ما ينفعش يكون لعبة أو تجربة بنعدي بيها أو وسيلة نهرب بيها من واقع أو نسد بيها فراغ. لازم يكون قرار واعي وقائم على أساس سليم. نهاية قوية فعلاً ومحتاجة تفكير. النص بيسيبنا في الآخر قدام سؤال كبير بيرن في دماغنا، مش كسؤال شخصي لينا طبعاً، لكن كفكرة أعمق كده نتأمل فيها. النص بيسيبنا في الآخر بنتسائل، هل فعلاً الحب الصادق، الحب اللي فيه التزام حقيقي ومتبادل، ممكن يكسر حاجز العمر بكل تحدياته واختلافاته؟ سؤال بيخلينا نفكر في معنى الحب نفسه وقوته الحقيقية قصاد أي عقبات.